حسين الجسمي هل صحيح كان يوقف كورال ورا رباب؟ لا هو الله خير يعني شوف واحد يتكلم صراحة. انت كنت ورا وقفتي ورا محمد عبده انت؟ اوه هذا فخر لي. نعم. يعني وقفتي كورال شيء ورا محمد شيء كبير. هي طبعا انا صراحه لا اجد فيه، انا اشوف انها عصاميه تدريب وطموح تدريب وبعدين اتعلم. انا تعلمت من استاذنا محمد عبده، بس رغم ان انا كنت كورال بس كان عندي عيد، كان عندي حلم. وفعلا هو غنى اغنيه في الجو غيم، كانت اول مره يغنيها على مسرح الكويت، فكانت فعلا مطرت مطر ما كان مثل اي يعني شيء فظيع، فكنا فرحانين رغم ان انا كنت فرحانه، بس زادني فخر لما رحت للسعوديه واللي استقبلني محمد عبده. يعني هذا شيء كبير، وين اللي كانت وراه كورال وين اللي استقبلها محمد عبده. فبالنسبه للجسمي كانت عندي اغنيه، فكان هو في الكورال، بس انا من دون الله قلت له ابيك بروحك سمعته، قلت له شوف، قلت له انت ليش ما تصير مطرب؟ قال ما في يا ام خالد وما، قلت له لا يعني اشتغل على روحك بتصير مطرب، قلت له صوتك من اجمل الاصوات الاماراتيه اللي موجوده، حرام يحفظ الود لك حسين يتواصل معك. يعني الحمد لله، يعني الحمد لله. طيب نسمع في الجو غيم ولا طالما اكثر رقم قلتي لي في عدد الجماهير في العراق، نسمع موال عراقي ولا نسمع شوي من في الجو غيم؟ لا نسمع في الجو غيم. في العراق على راسي وعيني، بس بغني لهم اسمع في قصدي في الجو غيم وموال عراقي. طيب اعتقد هي ليلى ليلى، انا اتذكرها اكثر من في الجو غيم بصراحه. خلينا نقول ليلى احلى يعني، هي كنا الحلوات بس لا الجو غيم لانها تمثل لك ذكرى يعني. اي بس ارجوك ابعد ترى في الجو غيم. بس هذه اللحظات والله ناسيه، لان في ارجوك يا من خنت حبي. هذه اغنيه هذه اتذكرها. نعم بس اسمع منها شوي من اغنيه بعاد كنت ولا قريبين. اوكي. بعاد كنتم ولا قريبين، المراد انكم دايم سالمين، بعاد ولا قريبين، المراد انكم دايم سالمين، وما اقول غير الله يكون بعون كل العاشقين. يا بعاد، وهذا التاج على راسي. موال عراقي. موال عراقي حبيب قلبي. بس معلش شوية طويل لان انا احب اخذ راحتي في الموال. لا خذي راحتك. امل منك اصد عنك كذب من قال عوف انك لو حطوا بدرب النار بدمع عيني لطفيها وادق بابك واشوف انك وافلش حاجز المبني وحيله عنك وعني وحاجيك وتحاجيني تحاجيني واسمع عنك اشتريت الصير طير الطير انا طير وياك هم تحط والزمنك اشتريت الصير سمك بالماي هم تطفح وصيد انك اشتريت الصير اشتريت الصير نجم بسماي واشوف انك اشتريت الصير تريد تموت انا موت وياك انا موت وياك بس قبل ما اموت
قبل ما اموت اصيح الحال اصيح الحال اصيح الحال احب انك يا حبيبي والله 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 احب انك وسلامتك. الله الله حبيب قلبي كل, يعني. كل الجمهور عندهم نفس الإحساس باللي قفلت فيه. شكرا لك نجمة هلا فنانتنا الكبيرة رباب الأستاذة الرائعة، نلتقي دائما في هلا.